ال maths. ال maths يتطلب انه التلميذ يكون عنده le don حسب يعني نتاع ال maths، يعني يكون doué pour les maths، عنده زاد une logique، فهمتني، في مخه، زاد la persévérance، الخدمه، المواظبة على العمل، انه يكون اللي يخدم ويعاودوا يثني الركبة في الخدمة زاد، خاطر le travail il paie، حتى كان ما يعطيش نتيجة court terme، à long terme يعطي نتائج، c'est sûr. حتى التلميذ يكون متوسط بالخدمة وبالمثابره، بال persévérance كما قلنا، يتحسن اكيد. normalement هذوما الثلاث حاجات المهمين باش التلميذ يكون باهي.